عليكم ورحمة الله. معكم أحمد خليفي من قناة منوعات أحمد. اليوم جيتكم بريسيت إن شاء الله متاع البريوش، باش نوريكم طريقتي في البريوش إن شاء الله. وقبل ما نبدأ الريسيت نقول لكم اشتركوا بالقناة، اللي مازال مشتركش يشترك حالا، وتفعلوا الجرس باش يظهر لكم كل جديد إن شاء الله، وتبارتاجيو الفيديو بين الأهل والأصحاب. ونبداو بالمقادير تاع البريوش. عندي لهنا كاسة حليب، مانيش باش نستعمل الكل، تو نشوف قداش نستعمل ونقولكم. الحليب لازم يكون دافي، مهم جدا انه يكون دافي باش الخميره تعطينا مفعولها مليح. اذا كان يكون بارد راهي الخميره ما يقتل الخميره، واحد المعلومه دي نعرفوها. واذا كان يكون سخون برشا زاد ما ياثر على الخميره، لازم يكون دافي الحليب. عندي نص مغرفه حليب بودر اختياري. عندي لهنا نص مغرفه صغيره هذه ملح، نص مغرفه صغيره هذه. عندي 250 جرام فرينة أو دقيق أبيض. عندي 75 جرام مارغرين أو زبدة. عندي شوكولاتة لهنا قابلة للدهن باش نحشي بها باش نحشي بها البريوش من داخل. نجم تكون أي شوكولاتة، مش باللازمة قابلة للدهن، نجم تكون شوكولاتة تبدأ سوليد. عندي لهنا مغرفة ونص خميرة تاع خبز من المغرفة هذه. عندي 3 مغارف أكل سكر. عندي 2 باكوات سكر فانيليا، تنجم تستعملوا باكو واحد. هذوما المقادير متاعي، تو نتعدوا لطريقة التحضير إن شاء الله. هنا كما تشوفوا خديت أول حاجة حطيت 250 جرام فرينة. خديت حكاية ربع الحليب اللي هو ربع الكاس باش نضيف له الخميرة. هنا باش نضيف له الخميرة تاع الخبز اللي هي قلنا مغرفة ونص، باش نستعمل مغرفة هكا. نص. باش ناخدو هكا من هنا، باش نحط فيه السكر فانيليا. السكر العادي اللي هما قلنا 3 مغارف تاع أكل. هنا ما استخدمتش برشا سكر، 3 مغارف، نجمو حتى تستخدموا أقل حسب الذوق، ولا ماكسيموم 4 مغارف، على خاطر عنا باش نحطو في وسطو شوية شوكولاتة البريوش هذا. تو نحركو الخميرة والسكر الفانيليا والسكر والحليب حتى يذوب السكر. هنا كما تشوف حركت الخليط هنا لنذابلي باش نحطو مع الفرينة هكا. تو بعد ما حطيت الخليط متاعي الليكيد، باش نحطلو هنا فوق الفرينة الحليب البودر اللي هو نص مغرفة، باش نبدأ نعجن. بسم الله. نبدأ هكا بشوي. العجينة لازم تكون متماسكة. توا باش نزيد رشة الملح اللي هي نص مغرفة صغيرة بالكل.
باش نكمل توا نلم بالحليب الدافي. بسم الله، بشوية بشوية الحليب باش ميغلبناش. تشوفوا العجينة معايا تلمت، باش نزيدها رشة فرينة. هنا كيما تشوفوا زدت ربع مغرفة أكل فرينة، ربع مغرفة معناتها متأثرش عادي، حبيتها أكسح شوية على خاطر نلم الفات بالطريقة هذه. حبيت نكمل شوية حليب هكا لو بلاش منكثرش. فات الحك باش تعجنوا تبدأ ايديكم مغسولة ونظيفة من قبل. توا الباط نتاعي تلمت. توا واش باش نعمل؟ باش نبدا نضيفلها 75 غرام زبدة اللي قلتلكم عليها. الحليب ها واش خداتلي تقريبا أقل أكثر شوية من نصف كأس، أكثر شوية بركة. باهي هنا توا صنعت كونتيتي صغيرة، يعني تنجمو تضاعفو المقادير وتعملو كونتيتي ما أكثر. توا باش نبدا نضيف هنا في الزبدة نتاعي بشوي بشوي اللي هي 75 غرام. تنجمو إذا كان تحبو الدهن أقل تستعملو حتى 50 غرام، تعطي نتيجة باهية زاد، لكن هنا باش نستعمل 75 غرام هنا. نكمل ندخل الزبدة هكا بشوية بشوية ونرجع لكم. توا رجعت لكم كما تشوفوا لهنا العجينة دلكتها وبديت نضيف لها في الزبدة بشوية بشوية أو المارغرين أو الدهن النباتي. بقيت نضيف لها بشوي بشوي اللي هي 75 غرام وندلك لين دخلت فيها مليح. وكما تشوفوا كانت كاسحة نوعا ما، تو طرية كما تشوفوا الباط نتاعي طرية. لهنا تو باش نخليها تخمر. منجمش نقول لكم بالضبط الوقت، لهنا الدنيا عندنا باردة شوية. تقريبا ممكن تاخذ لي نص ساعة أكثر، ممكن تاخذ لي ساعة غير ربع ساعة ماكس، باش تاخذ ساعة ونص ماكس، ما نظنش كان أكثر. هذاك بالكثير كثير أعطيتكم أنت. وتحطوها إذا كان تحطوها في مكان دافي باش تخمر في ساعة إن شاء الله. يلزم تحطوها في مكان دافي باش ما تاخذلكمش أكثر من الساعة. إذا كانوا في مكان بارد بشوية تاخذلكم فوق الساعة معناها. هنا باش نحطها تخمر ونرجع لكم نشوفوها بعد ما تخمر إن شاء الله. توا رجعت لكم كما تشوفوا العجينة ضاعف الحجم نتاعها، تقريبا مر عليها ساعة ونصف ولا أقل شوية. طرية كما تشوفوا ضاعف الحجم نتاعها. أنا توا قررت باش نزيدها شوية أبيض بيض باش تكون أخف وخير. نشوف نزيدها أبيض بيض كامل ولا لا. باش نحط الأبيض واحد والأصفر واحد، والأصفر باش نستعملو أني باش ندهن بيه، نحطلو نكتة حليب وندهن بيه البريوش نتاعي من بعد باش يجيني ذهبي اللون ان شاء الله. هنا باش نفصل الابيض واحد والاصفر واحد. باش نحط الاصفر هنا، ناخذ فرشيطة نحطوه شوية هكا شوية بركة. توا باش ناخذو الباط، نخلو الاصفر على جنب، ناخذو الباط باش نزيدها نص الابيض البيض ونشوف هكا.
نص ولا أقل بشوية ونشوف. وتوا باش نفشل هاك الهواء اللي دخل فيها، ندخل فيها أبيض البيض باش تجيني أخف. قررت نزيدها أبيض البيض. هكا نخدمها بالطريقة هذه. ناقص باش نزيدو الكل أبيض البيض. نجمو منضيفوش أبيض البيض، لكن تضيفوه يجي أخف في البعض. نخدم بالطريقة هذه، ندخل أبيض البيض هكا شوية بشوية، نكمل ندخلو مليح ونرجع لكم. هنا كيما تشوفوا معايا الباط عملت لها نصف أبيض بيضة، ولات طرية وخفيفة على الآخر كيما تشوفوا معايا لهنا. تو باش نبدأ في التشكيل متاعها، نرجع لكم في التشكيل. لهنا كيما تشوفوا أعزائي المشاهدين قسمت العجينة على 6 باش نبدأ نشكل معاكم. كيما تشوفوا هنا الطريقة اللي سهلة متاع التشكيل، باش ناخدو كرة من العجين نحلوها بالطريقة هذه. أنا باش نشكلو شكل راكم باش تشوفوه معايا. باش ناخذ مغرفة صغيرة تاع شوكولاتة، نحط مغرفة صغيرة هكا، مكثرش برشا على خاطر من بعد تفيدلي. نزيدو شوية هكا. توا باش نغلقوها. باش نعمل الشكل هذا هنا اللي هو هكا. نبدا نلوي فيه، نبسط الشوكولاتة هكا شوي كيما تشوف معايا. من بعد باش نبدا نلوي فيها بالطريقة هذه باش نعمل الشكل هذا هكا. نسكرها بالطريقة هذه. طولها هكا شوية. الشكل يرجع ليكم، تنجموا تعملوا أي شكل. تو باش ناخد الباك نتاعي، نحط البريوش في الطبق هكا. من بعد باش يتنفخ باش يتغير الشكل، مش باش يبقى هكا. باش نزيدو واحدة أخرى معاكم. ناخدو الباط هكا باش نحلوها بالطريقة هذه. طريقة سهلة حتى القلقال مستعملناشو. باش ناخد الشوكولاتة، نحط كمية من الشوكولاتة في الغرفة هذه هكا. نحلها شوية الشوكولاتة هكا. من بعد باش نبدا نلوي بالطريقة هذه. يشبه شوية شكل البالمي، الشكل اللي عملته هنا يشبه شوية شكل البالمي. باش نطولوها هكا شوي، نحلوها هكا، نسكرو من هنا مليح. هذه الكعبة الثانية كما تشوفوا، نسكرو حتى من هنا باش ما شكل بسيط. هذا نجمو تعملوا أي شكل آخر. نحطو الكعبة الثانية هكا، نبعدوهم على بعضهم، نبعدوهم على بعضهم بالطريقة هذه على خاطر باش يتنفخوا. نقرو الحساب نتاعنا.
تو نكمل نشكلهم الكل ونرجع. انا كما تشوفوا معايا حضرتهم الكل. هنا جوني 6 كعبات. تو باش ندخلهم الفرن على درجة حرارة 140 درجة او 150. 160 ما تفوتوهاش باش نطيبهم ونرجع لكم نشوفوهم. اما هنا قبل ما نطيبهم يلزمهم الساعة يخمروا شوية مرة أخرى، حكاية ربع ساعة. ومن بعد باش ندهنهم بالأصفر البيض مع نكتة حليب. تو نرجع لكم كي يخمروا معايا ندهنهم، من بعد نحطهم في الفرن كما قلت لكم على من 140 حتى ل 160 ما تفوتوش درجة. نطيبهم اللوطة، نحلهم كان من اللوطة كهو، من بعد نحلهم من فوق باش يحمروا كي يطيبولي من داخل، ونرجع لكم باش ندهنوهم بعد ما يرتاحوا ويخمروا شوي ان شاء الله. لهنا كما تشوفوا معايا البريوش ضاعف الحجم نتاعهم. باش ندهنهم بصفار البيض اللي خلطته مع نكتة حليب. ندهنهم شوية هكا. طريقة الدهن راهي سهلة كما تشوفوا معايا. نجموا تفصلوا أي شكل آخر، مش باللازم كان الشكل هذا. نجموا تعملوه شكل حلزوني يكون أفضل. أنا اخترت شكل هكا سامبل. الدهن هذا باش يخليهم لونهم ذهبي كي يطيبوا من بعد. أنا دهنتهم باش ندخلوهم الفرن كما قلت لكم حكاية على 150 درجة أو 160 درجة، ونرجع لكم كي يطيبوا في طبق التقديم إن شاء الله. هكا كما تشوفوا رجعنا معكم في طبق التقديم أو الشكل النهائي. كما تشوفوا البريوش متاعي تنجموا تقدموه مع قهوة كما عملت هنا. نتمنى تجربوه، نتمنى يكون عجبكم، وتنجموا تعملوا أي شكل. أنا عملت شكل سامبل، هذا ما جانيش شكل باهي الشكل، أما راهي الخفة والبنة ما شاء الله. أو باش نحل الكعبة معكم. بسم الله. كما تشوفوا خفيف من داخل وطري. إن شاء الله تجربوه ويعجبكم، وإلى اللقاء في الفيديو القادم إن شاء الله. باي باي.